السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين آمين. ازيكم حبايبي واخواتي في الله، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده ان شاء الله حلويات حلوة، الأطفال كلهم بيحبوها والكبار كمان. هتبقى حلوة وحادق. الوصفة مش هتكلفنا كتير، سهلة وتعمليها في أي وقت. وانا كمان جبت طريقة ومكونات ناجحة 100%، والمكونات بتاعتها بسيطة وموجودة في كل بيت. اول حاجه هنجيب 3 كوبايات دقيق، كوبايتين ونص هنحطهم في الطبق والنص هنحطه على جنب عشان هنلم بيه العجينه في الاخر، عشان هتكون بتلزق منك وكده. تاني حاجه هنجيب بيضه واحده اهي، ويا ريت تكون بدرجه حراره الغرفه. تالت حاجه هنعمل ايه بقى؟ معلقه صغيره خميره. ماشي. عندك خميره فوريه اعملي، لكن انا بحب دي لان التانية عمري ما عملت بيها حاجه وفلحت، الله وكيل يعني. يبقى جبنا ايه هنا؟ يبقى احنا قلنا هنا 3 معالق دقيق، 3 كوبايات دقيق. هنحط كوبايتين ونص ونشيل نص على جنب. ممكن تحطي معلقه صغيره بيكنج باودر، مش عايزه ما تحطيش، ورشه ملح. لكل كوبايه دقيق هتحطي معلقه كبيره سكر بس. مش عايزين نكتر السكر لان احنا الوصفه دي حلوه وحادق، ده انت لو عايزه تقللي السكر قللي كمان. يبقى 3 كوبايات دقيق قصادها 3 معالق سكر. تمام. في نفس الكوبايه اللي عملنا بها الدقيق حطينا 3 معالق السكر، وهحط معلقه الخميره افضيها فيها، وهملاها ميه دافيه، مش مغليه يا جماعه، دافيه يا دوب، دافيه عشان تخمر الخميره بس، ورشه فانيليا. يبقى انا عامله هنا هجيب شويه ميه واقلب الخميره فيها وارجع لكم تاني. وقبل ما اروح اجيب الخميره، في حاجه كمان هنعملها. لكل زي ما قلنا لكل كوبايه دقيق معلقه سكر، لكل كوبايه دقيق معلقه زبده او معلقه سمنه. لو ما عجبنيكيش زبده، السمنه بتحل على فكره محلها عادي. يعني انا دلوقتي هعملها بسمنه، مش هعملها بزبده، بس الزبده بتبقى اطعم احلى، بتدي هشاشه اكتر. فانتي في حاجه، كام حاجه عندك ممكن تستغني عنها. ممكن تستغني عن البيكنج باودر، ممكن تستغني عن رشه الفانيليا بس عشان زفاره البيض. ممكن تستغني عن الزبده وتحطي مكانها. انا ما حطيتش بيكنج باودر اهو، ولا حطيت، لا، ولا حطيت فانيليا لان الصراحه خلصانه من عندي. هحط بس، ولا هحط زبده، هحط سمنه. فهروح عامله هنا دي ميه دافيه وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه. احنا كده جبنا الخميره اهي، حطيناها، ملينا كوبايه الميه الدافيه. انا عايزه اقول لكم حاجه، ان احنا ممكن نحتاج ميه تاني لان بيختلف نوع من دي لدي. فانتي ممكن تملي كوبايه ميه دافيه لوحدها، او على فكره ممكن تستبدليها بلبن برضه. يعني هو المفروض يتعمل بلبن، بس انا هحط ميه، مش عندي لبن برضو. او انا بحاول اعمل لكم يعني ايه، دوناتس اقتصادي وفي نفس الوقت طريقه ناجحه 100%. فانا هحط لكم بدل اللبن حطيت هنا ميه عشان اوريكم ان حتى بدل اللبن الدافي الميه الدافيه تنفع. ممكن لو عايزين تحطوا مكان اللبن لبن بودره هنا، ممكن تحطي 3 معالق كبار برضو. 3 معالق، يعني بصوا، مع كل كوبايه دي برضو 3 معالق، معلقه يعني. 3 كوبايات دي تبقى 3 معالق. المهم هنعمل ايه هنا؟ احنا دلوقتي عملنا الخميره اهي، قلبتها ودوبتها جامد كويس في السكر. تمام. انا دلوقتي هعجن اللهم صل على النبي. هعجن الدقيق. هحط الاول حبه كده، وهروح عامله حاجه، هجيب البيضه وهروح حطها هنا على الخميره هنا، هدوبها فيها. يعني عشان هي يعتبر دي الماده السائله الوحيده اللي هتبقى عندنا، فانا قلبت فيها الخميره. هعجن بقى ايه الدقيق حبه حبه، واحط ايه شويه شويه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا حد هيقول لي فين السمنه او الزيت؟ لو عايزه تحطي معلقه زيت يعني، ما تكتريش، بس انا مش هحط زيت وهتنجح ان شاء الله بالزيت. بصوا، هي هتحتاج كده ميه تاني. يبقى هي فعلا زي ما قلت لكم كوبايه ميه كامله، غير بقى المكونات التانية. هجيب حبه ميه تاني. بصوا انا هقلب فيها الاول، هشوفها هتحتاج قد ايه ميه، ممكن ما تحتاجش يعني. هلم الدقيق كله فيها الاول. خلي بالكم العجينه دي هتلاقيها من العجينه اللي بتعرق، يعني مش بتعرق بتعرق فيها عروق. على فكره هي هتحتاج حبه ميه صغيرين.
هروح اجيب يعني اقل من ربع كوبايه كده. هي لمت اللي بتاع، بس بصوا دي لسه. فانا هجيب عشان كمان لسه نص كوبايه الدقيق. بصوا انا جبت حبه صغيرين خالص، يا دوب هرشرش كده اهو، مش هكتر عشان العجينه ما تبص مني. خليها تلم. بس كده. هجيب بقى ايه هي على فكره يعني كده خلاص، انا عشان ما كنتش ماليه كوبايه كامل. هروح بقى اجيب 3 معالق سمنه واحطها هنا. بصوا كده انا حطيت 3 معالق سمنه ونص كوبايه الدقيق الباقيه، علشان بقى نلم بقى العجينه ونسيبها تخمر. طبعا المنطقه لو عندك زبده لميها بالزبده عادي هتنفع، او هتبقى احلى كمان، الزبده هتخليها هشه اكتر. بصوا العجينه بتلم معايا اهي ما شاء الله وبتنعم. من نجاح اي عجينه عشان تعرفوا انها ناجحه انها تكون بتلم طبعا انت لو عندك عجان هيوفر عليكي كل ده. بتلم الدقيق حواليها كده هيبان في العجان وهي بتلم بتلم وما بتلزقش. بصوا بقى اهي ما شاء الله مسحت الطبق من الاخر يعني. بصوا بقى اهي، بصوا عامله ازاي ريحه الخميره فيها ما شاء الله. بصوا بقى معرقه ازاي اهي. يبقى احنا بقى هنسيبها بعد ما اتعجنت. احنا على فكره المفروض نعجن فيها 10 دقايق، نعجن فيها مده كبيره يعني، علشان ايه تخمر معانا كويس وتاخد حقها. انا بقى ايه هكمل زي لت كده او عجن فيها، وارجع بعد كده اقول لكم هنعمل ايه تاني. انا كده خلصت عجن لمده 10 دقايق. هروح سايباها بقى في الفرن. هسخن الفرن، هولعه على درجه حراره متوسطه، بحيث ان البلاستيك ده ما يتفاعلش. يعني انت لو عندك ازاز وعايزه تخلي درجه الفرن عاليه شويه ممكن، بس انا ما عنديش بول ازاز ان انا احطه فيها. بصوا ركزوا في حجمها اهي في الطبق، وعشان هوريكم بعد ما تخمر هوريكم حجمها هتضاعف قد ايه. فانا هحطها سخن الفرن عشان يسرع في ايه، في انها في تخميرها. وهحطها في الفرن ساعة كاملة، ممكن اكتر كمان، في ناس بتحطها اكتر بس هي ساعة كويسة. وبعد كده هنطلعها ونشكلها ونشوف هنعمل ايه. بس انا هحطها في الفرن واوريكم شكلها بعد ما تطلع من الفرن عاملة ازاي. طبعا هحطها في الفرن دافي، فرن دافي، واقفل عليها الموت طول الساعة لحد بعد ساعة هنشوفها خمرت قد ايه. ومعلش انا طريقتي ملخبطة شوية، هبقى اقول لكم برضه اكتب لكم المكونات والطريقة في صندوق الوصف ان شاء الله. كده العجينة خمرت اهي ما شاء الله. بصوا عملت الضعف. بصوا طبعا سبتها تخمر شويه. انا حطيتها في الفرن وعلشان تخمر بالشكل ده ولعت الفرن دقيقه ورحت طافياه ودخلته بحيث انه يستحمل البلاستيك ده درجه الحراره ما يتفاعلش مع الحراره. يعني دوب الفرن يكون دافي مش سخن مولع يسيح ده او يتفاعل مع البتاع. بصوا ما شاء الله العجينه زادت الضعف. هو ده بقى القوام المطلوب اهي. هنعملها تاني اهي. بصوا ما شاء الله عليها تاني. هلمها في بعض ما شاء الله. حتى ريحه الخميره فيها جميله. كده عملناها. هنعمل ايه بقى؟ هنبدا نجيب كور كده. بعد ما احنا لمينا العجينه هبدا اجيب كور. انا دلوقتي معايا قطعتين، واحده كبيره وواحده صغيره، دول انا شارياهم عشان الدوناتس. بقى كده بصوا دي صغننه ازاي اهي. ده الحجم الصغير، بس انا حاساه مش كويس لانه لسه هينفش تاني، فانا هعملها حاساه صغننه قوي يعني. مش عارفه، هنجرب واحده كبيره. على فكره الدوناتس برضو ممكن تعملي حته، انا هعملها لكم عشان تشوفوا شكلها. حته كده هتبقى عامله زي العيش الكايزر، تتحشي ممكن مربى او عسل او اي حاجه كده، بس تتساب كده
عندها كده اهي، وهسيبها اهي. هعمل بقى الكميرة. برضو هلم العجينة كده بايدي عشان ايه تكون ناعمة. طبعا في حرامي بيسرق في العجين، ايده وايدي في كل حاجة. كده يا نهار ابيض، دي كبيرة قوي. بصوا المشكلة ان الدوناتس بينفش اكتر، هيخمر لسه تاني. هسيبه 10 دقايق تاني بعد لما يتعمل. مطلعش. انت ممكن تعمليها باي حاجة عندك. ممكن تعمليها باي حاجة عندك مدورة، يعني مثلا قمع لو عندك قمع ستانلس او اي حاجة تقطع بس الدوناتس. هخلص بقى الكمية اللي عندي كلها وارجع لكم تاني. كده انا خلصت اهو كمية الدوناتس. هم عملوا 10 صغيرين، واللي هي الدايرة دي والاتنين دول. طبعا ابني كمان خد يعني بمقام حتة عجينة بمقام واحدة من الصغيرين، كان بيلعب بيها يعني. فدي مش لها علاقة بيهم بقى، هو بنعمل له اشكال هو مع نفسه يعني. المهم العجينة بقى هسيبها ترتاح تاني 10 دقايق، وهروح اجهز حاجة اقلي فيها الدوناتس. هروح بقى اسيبها بقى واروح هنشوف هنعمل ايه تاني يعني. هنجهز بقى عشان نعمل الدوناتس. هحط الحله على النار. ناسي صحيح، ما العين دي مش شغاله. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. وهحط فيها الزيت بقى، زيت غزير. هسيبه يسخن على نار متوسطه، لان الدوناتس ما بيحبش النار الشديده، لانه لو اتحط في نار شديده هيتحرق من بره ومن جوه هيفضل العجين زي ما هو. هسيب بقى ده يسخن وهجيب الدوناتس عشان نحطه. كده الزيت بقى سخن، هبدا احط فيه بقى الدوناتس. هو طبعا زي ما قلت لكم مش هسيبه يسخن جامد. بسم الله الرحمن الرحيم. كده هقول اللي كابوكي ما تطلعش فيها خجالة. حطيت الدونات اهو اهي. هبدأ بقى ايه اقليها في الزيت على نار متوسطة زي ما انا قلت. هعمل كله بقى بالطريقة دي. مش هعرف اعملها بالماسك ده، عايزة معلقة عشان اقلبها اهي. بصي بتتعمل على طول. اول ما يعمل الرغاوي دي كده، دي معناها ان هي ايه بقى، اتحمرت من تحت اهي. بص جميلة. هي لازم تطلع كده لونها ايه، ذهبي، مش محروقة ولا فاتحة اوي. على سخنة. هبدأ بقى اطلعها واحدة واحدة. هطلعهم بقى كلهم وارجع لكم تاني. بعد ما طلعتها هديت النار تاني، لان لازم تتحط في زيت بارد، فلازم النار تكون هاديه. فانا هديتها تاني علشان ابدا احط فيها ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. الباقي اهو. كل العيون ما شافوكيش. بس كده هخلص بقى الكميه. انا كده وضحت لكم كل الخطوات. هخلص الكميه وارجع لكم تاني بعد ما نكون خلصناها وطلعناها كلها من النار.
انا كده خلصت اهو، اتقلى وسبته يتصفى ويبرد كمان. دلوقتي جه وقت ان انا ازينه بقى. طبعا في معلومه كده يعني احب اقول لكم ان انتوا ممكن تاكلوا الدوناتس ده حالي، يعني ممكن يتحط عليه مثلا جبنه، او لو في زي دي كده يتفتح ويتحشي جبنه او اي حاجه، هيبقى لذيذ جدا، لانه هو عامل تحسه عامل زي الكايزر كده. بصوا ناشف من بره ومن جوه طري يعني بجد. العجينه دي جميله جدا. انا عايزه اقول لكم بقى ان اول مره اعمل الدوناتس كده لوحدي و... والعجينه ما شاء الله يعني ظبطت كده. جربوا العجينه دي وان شاء الله هتعجبكم الطريقه. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ انا عندي صوص شوكولاته اهو، وعندي فورماسيل شوكولاته، وفورماسيل شوكولاته الوان، يعني في كده وفي كده اهو. ده عندك بقى التزيين اي حاجه، ممكن لو عندك شوكولاته تحطي. وبرده انا عامله صوص شوكولاته. انت بقى ممكن تجيبي الازازه وتعملي كده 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 وخلاص، وممكن تعملي هنا تروحي حاطه صوص شوكولاته وتعملي كده، وهنا الفورماسيل. انا بقى هقعد افنن انا مع نفسي، وعشان الوقت التزيين ده هياخد من وقت الفيديو كتير، وهرجع لكم في الاخر بقى بعد ما اكون خلصت. عايزه اوريكم شكلها من جوه عامله ازاي. بصوا بصوا العجينه ما شاء الله عامله زي الفينو، مستويه على فكره مش نيه اهي. بصوا والريحه ما شاء الله. دي بقى ممكن تتحشي جبنه، ممكن تتحشي برده شوكولاته، اي حاجه. بس انا برده هحشيها شوكولاته. ممكن على فكره تعملوه زي سندوتشات للاولاد في المدرسه ياخدوه معاهم برده، او تحليه يعني ده او ده، يتعمل حاجه بارده، قصدي حاجه مسكره او حادقه اهو. وممكن برده تحشي جوز هند او الفورماسيل ده كده. ادي شكله، وبرده من بره يتحط عليه هيدي شكل حلو اهي. هخلص بقى الباقي وارجع لكم تاني. كده انا خلصت الدوناتس بتاعي. بصوا بقى ايه رايكم في الجمال؟ لا بجد عاجبني قوي، يعني طالع حلو قوي. ده غير بقى انه انا اول مره كمان اعمله، فيعني ما شاء الله عليه. لا بجد مبسوطه من نفسي، يعني مبسوطه بجد. صراحه ما كنتش متوقعه انه يطلع معايا كده، بس خلي بالكم ان الحاجه بتطلع معايا اول مره بس كويسه، بعد كده ما بتظبطش. يعني الحمد لله ان انا صورته اول مره من اول ما اتعمل. جربوه بجد، الطريقه هتعجبكم جدا. طلع كميه حلوه، 2 كوبايتين ونص دقيق، وبيضه واحده، ومعلقتين سكر، ومعلقه صغيره خميره. هي دي بس المكونات. وفي الاخر بتلميهم بشويه سمنه او زبده اللي عندك وخلاص. وادي الكميه طلع 14 واحده، من ضمنهم 3 كبار اللي هم دول. ودي يعني، وكمان انا مكبره الحجم برضو عشان انجز وكده، عشان تبقى الواحده حلوه يعني. ودي برضو زي ما قلت لكم، دي اللي هي بتتحشي من جوه اهي. استنوا اوريها لكم. انا حطيته في التلاجة شويه بس عشان الشوكولاته كانت بتسيح من عليه اهي. حطيتها برضو، حشيتها من جوه عشان تدي لها طعم اهي. بصوا الشكل يا خراشي. دوناتس دوناتس يعني على ابوه. دوناتس ده ولا مش دوناتس يا جماعه؟ يلا جربوا الطريقه وقولوا لي رايكم في الكومنتات، حلوه ولا لا، وظبطت معاكم ولا لا. طبعا في التزيين انا ما اتقيدتش بحاجه معينه، بس انت لو عندك اي حاجه اعملي. عندك شوكولاته بيضاء، شوكولاته سودا، انا عندي صوص شوكولاته اللي انا جايباه واللي انا عاملاه، اي حاجه اعملي بيها. وتجيبي اي حاجه بقى عندك برضو، جوز هند، فورماسيل، سبرينكل، اي حاجه من ممكن تزيني بيها هتمشي عادي. يعني ما تقيديش نفسك بحاجه معينه، مشي نفسك باي حاجه. على فكره في ناس بتعمله كده، ما بتحطش مش بتحط عليه صوص شوكولاته، بتاكله كده. ممكن تحطي عليه سكر، يعني تحطي عليه مثلا مربى سكر، عسل نحل، وتحطي عليه سكر من فوق كده، برضو بيدي شكل. ممكن تلوني السكر، على فكره يدي شكل جميل جدا، يبقى شبه السبرينكل. تجيبي ملون طعام صحي يعني، وتجيبي شويه سكر وتلونيهم بشويه الوان طعام، وتعملي وتوزعي بقى، هيدي برضو شكل حلو جدا. اي حاجه عندك يعني، وشغلي دماغك بقى ومشي الدنيا عندك في البيت، علشان مش هنقف بقى يعني عشان تفرحي الولاد وكده، بدل ما يشتروا الحاجات دي من بره. والله شكله احلى من بتاع بره، وطعمه كمان هيبقى احلى ان شاء الله. أهو. عايزه اقول لكم انه عجب ابني جدا شكله قبل ما ياكله كمان، يعني عجبه. العين زي ما بيقولوا بتاكل قبل المعده ولا قبل البق، مش عارفه المثل بصراحه. بس عجبه جدا، ويعني هيموت وياكل منه. قلت له استنى اما اخلص. اديته واحده صغننه كده من اللي هو عاملها، قلت له لا استنى اما اخلص. حطيته في التلاجة بس علشان زي ما قلت لكم ده يجمد.
الصوص ده يجمد لانه بينزل، وانا بعمل عندي شبكه كده صغننه عامله زي الشياطه، كنت بحطها في صينيه عشان ينزل عليه. انا طبعا شلت ده كله عشان الفيديو يكون صغير وخفيف. حطيت الشبكه كده ينزل ايه عليها في طبق تاني خارجي. بعد ما بقى هحط كمان الفورماسيل علشان مش يبهدلك الدنيا، ومع ذلك بهدلي برضه. انا اقدر اقول بكل جداره ان انا فلحت، واستنوني بقى في وصفه جديده وافتكاسه جديده ان شاء الله. لو عجبكم الدونتس بتاعي بقى اتمنى تجربوه وتدعموني باللايك والاشتراك في القناه لو اول مره تشوفيني، وفعلي زرار الجرس عشان يوصلك مني كل جديد، ومش تنسوا الشير لو عجبكم الفيديو عشان اصحابكم يستفيدوا منه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.